ये वही झील बहर तिब्रिया है जिसका सवाल हज़रत तमीम दारी से दज्जाल ने किया था कि उसका पानी कम हो गया या नहीं, और हो जाएगा तो मैं अनकरीब निकलूँगा। من أمام بحيرة طبرية. بحيرة طبرية أو ما يسمى ببحر الجليل. هذا المكان الرائع. بحيرة طبرية هي ثاني أخفض منطقة في فلسطين بعد البحر الميت. تقع شمال فلسطين، تحيط بها التلال من جميع الجهات كما تشاهدون بالصورة. جبل أربيل إلى الغرب، مرتفعات الجولان السورية إلى الشرق، ويتدفق من خلالها نهر الأردن. مساحة بحيرة طبرية تقريبا 21 كيلومتر. يبلغ عمقها 43 متر فقط. تتغذى بشكل جزئي من الينابيع الجوفية في الجزء الأردني من الوادي المتصدع العظيم، ويعد نهر الأردن المصدر الرئيسي للمياه فيها. اتخذها الأمويين مشتى إلهم. نشاهد في الصورة بعض هذه المباني القديمة الأموية، وفي الخلفية إحدى التلال المحيطة ببحيرة طبرية أو بحر الجليل. مكان رائع، قطعة من الجنة على الأرض. وهذه أيضا منظر لبحيرة طبرية والذي يشبه الإجاصة. هكذا هي بحيرة طبرية. أدعو الجميع إلى زيارتها والتمتع بمياهها العذبة، بمناظرها الجميلة، وبالمناظر الطبيعية والجبلية فيها. كان معكم الأستاذ أمجد علقم من أمام بحيرة طبرية أو بحر الجليل. القدس تهديكم السلام.